أزول فلاكنت تحدايين عسلامة نكونت مرحبا يسكنت من la vidéo بوساكي كنت دافوك ان شاء الله بخير إثتيليمت. Avant ما نكشمو كون la vidéo بوساكي بغيت كنت دينيغ ثانميرت نكون ثامقرانت اف les réactions نكونت اف les vues نكونت اف les vues نكونت اف les commentaires نكونت اف la vidéo ني اتسرسغ ثانكاروث. ثانميرت نكونت تحدايين. En plus بغيت كنت دينيغ فين مازالو يخدمنا راه j'aime اتوحد خم un j'aime فين مازالو يابونينا راه اتابوني en même temps activer la cloche de notification باش كي à chaque fois ترسل une nouvelle vidéo كنت دياوض وجديد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، نتمنى كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب. البنات كما راكم تشوفوا اليوم راني en direct في الخلا، راني نصور لكم الفيديو التقديمي في الخلا برا. حبيت نقول لكم قبل ما نبداو كامل الفيديو، حبيت نقول لكم شكرا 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 جزيلا على التفاعل تاعكم على الفيديو اللي درتوه la dernière fois. شكرا على les j'aime، على les commentaires، على les vues، شكرا جزيلا. وتاني حبيت نقول لكم اللي مازال ما دارتش abonner تروح دير abonner وتفعل زر الاشتراك باش هكذا chaque fois نحط فيديو جديد يلحقكم الجديد. واللي دارت abonner نقول لها شكرا. قلت لكم يا البنات واللي دارت abonner نقول لها شكرا جزيلا. شفتوا الشمس كانت كامل مخبيه، كي شافتني في التليفون نصور en face ليا directement. Voilà البنات واش حبيت نقول لكم الفيديو تاع اليوم، واش راح نوري لكم فيه؟ نوري لكم وصفه غراتان تاع بطاطا لذيذ لذيذ اقتصادية البنات، بدون لحوم، بصح وصفه لذيذة تنفع ديروها للعشاء للفطور. وثاني راح نوري لكم كيكة بذوق الليمون بكريمه الليمون راح نديروها الفطور. هذو درتهم كامل الصباح، بصح دوكا كي خرجت لبرا باش نصور لكم شوية في الزيتون راني هدرت لكم وقلت لكم كامل. نعاود حدايا فيديو بس كاع كنت تخماغ هاد لا غامكان خاطر ذاك مثلا تدي طش directement على الغوري. Voilà طش directement على الغوري. انا كنت حدايا ناس كنت تسكنا une recette la pomme de terre زعما est-ce que c'est un gratin غاشوت. Voilà ذا زيدان مليح مليح en plus بلا t'as pas besoin تخمم la viande. ثيني بغانا تخمم la viande عشان على ال poulet تخدم، mais ثيني بغينا déjà دي سعو ملالين alors c'est pas la peine. Voilà انا كنت حدايين en plus كنت تخمم un cake une petite un gâteau non je sais pas au citron goût citron la crème de citron. قيم ثلاثة كيران تحدايين اتفرجمت. Voilà ادي حدايين اتصدي كنتي دي سقساين امشي تحفظ l'anglais امي عطاس اتصدي زوحني les commentaires مازال يدو في غير شغل l'occasion parce que les vidéos كي تخدمها غوسان كيعدل شغل مقريث مليح. J'avais pas l'occasion اد هضره de façon après كي تخدم une vidéo spéciale ايوا شتا de façon انت يسهل pour apprendre n'importe quelle langue c'est la pratique. الا le cerveau ينك il va s'adapter à la langue نيا. Le cerveau ينك يتخمم la langue نيا تبغى تحفظو. En plus il faut avoir un bagage سما ما تحفظ تستينوض plus de mots دي la langue نيا تسهل. Alors غادي حداين الفيديو الشغلة كتخمم فلس une vidéo وحدس البنات. En plus حبيت نقول لكم بزاف بزاف منكم راهم يسقسيوني في les commentaires كيفاش علمت اللغة الانجليزية لوليدي. البنات قلت لكم الايامات اللي فاتوا ما قدرتش نجاوبكم علاه parce que كنت ندير les vidéos بزاف بزاف كبار بزاف طوال alors ما قدرتش نهضر لكم. بصح اليوم ماشي اليوم راح ندير لكم فيديو spécial راح غير نهضر لكم. بصح دوك نمد لكم une clé، هي la clé باش تتعلم اي لغة في العالم لازم مخك يكون لازم كيفاش نقول لكم بالعربية، لازم يكون متعود على هذيك اللغة ولازم المخ تاعك يخمم بهذيك اللغة باش تتعلميها. En plus لازم تتعلمي اكبر قدر ممكن من الكلمات بهذيك اللغة. انا وليدي بدا يتعلم في التليفون. À chaque fois نشوفوا il exerce il utilise un mot كلمة، كان يستخدم كلمة من هذوك اللي تعلمهم في التليفون. كنت انا نهضر له باللغة الانجليزية وتاني كنت نفهم واش معناتها هذيك الكلمة. ماشي شغل نحكمو نقول له par exemple يقول لي mamie I want to sleep، ماشي نجيبو نقول له I want to sleep معناتها حبيت نرقد، non نخليه حتى لليل كي نروحو par exemple نرقدو ونقول له mamie let's go to sleep let's go to bed، نديه معايا وبعد نفهمو بلي هذيك l'action اللي درناها. هي هذيك الكلمة اللي تعلمها. malgré انت تكوني ما تعرفيش اللغة الانجليزيه، essaye تتعلمي مع وليدك. voilà، كيما انا اول كي كنت نتعلم اللغة الانجليزية كنت تعلمتها في ال CEM. في ال CEM au début ما كنتش كامل شاطرة في اللغة الانجليزيه، كنت بغلة في اللغة الانجليزيه، بصح وليت نتعلم. شفت la première fois كامل اللي بديت نتعلم فيها اللغة الانجليزية شريت un dictionnaire arabe anglais. نتوما شرو un dictionnaire لوليدكم بهذيك اللغة اللي حابين تعلموها له، en plus يكون فيها ترجمه، un dictionnaire تما باللغة اللي يتقنها وليدك. انت وليدك شتيه يتقن اللغة الفرنسيه، اشري له dictionnaire français anglais. شفتيه يتقن اللغة العربيه، اشري له dictionnaire عربي français. ديري له تحدي، chaque يوم يتعلم ثلاث كلمات، وانت هذوك الكلمات اللي حيتعلميهم الا ما كنتيش تعرفيهم انت تاني لازم تروحي تتعلميهم، ومن بعد هذيك الكلمة تستخدميه لهم في جمل في الحياة اليومية، parce que اللغة هي اعتياد. كي ما تكونيش معتادة تما تستخدمي هذيك اللغة، تتكلمي بها بصفة مستمرة، راح تنسيها. مثلا انايا نحب نتفرج بزاف في الافلام باللغة الانجليزية وحتى دوك. en plus نقول لكم، شفيت كي كنت نتعلم اللغة الانجليزية قلت لكم شريت dictionnaire arabe anglais، وثاني واش عاوني؟ كانوا يعاونوني بزاف les chansons، كنت نسمع بزاف les chansons باللغة الانجليزيه، وكنت كي نتعلم كلمة تما كان هذيك الكلمة خلاص تعلمتها عرفتها، بصح ما على باليش واش معناتها. نروح لل dictionnaire قلت لكم اللي شريتو، شريت dictionnaire anglais arabe، نشوف la traduction تاع هذيك الكلمه. كي نتعلم la traduction automatiquement هذيك الكلمة مستحيل اني ننساها. قلت لكم علموا ولادكم، il faut exercer la langue، لازم la langue تستعمليها. كما قلت لكم يا بنات كنت نتعلم. Alors نتوما ولادكم خلوهم يتفرجوا رسوم متحركة باللغة الانجليزيه، خليهم يسمعوا اغاني باللغة الانجليزيه. انت حاولي انك تديري له جمل، تهضري له باللغة الانجليزيه. كيما انا هاد الايامات وليديا المخ تاعو il est formaté باللغة الفرنسيه، tellement راهو يقرا في مدرسه داخل في مدرسه dans une école privée. voilà، تما كيهضروا لهم بزاف باللغة الفرنسيه، شغل بدات تروح له شوية هذيك l'accent تاع اللغة الانجليزيه. بصح يتفرج les Mickey هكذاك trois fois، quatre fois، 3 ايام، 4 ايام، خلاص تولي له la mise à jour، parce que كان déjà خلاص يعرف كلمات. voilà، اما البنات نخليكم نروحوا نشوفوا بقية الفيديو. اهلا يا البنات، نسيت ما قلت لكمش باللي الفيديو هذا صورته يوم الجمعه، والله ما عندي الوقت حتى دوك باش درت. راني ندير لكم à l'instant. شحال الساعة درك؟ استناو ونشوف، راهي exactement 18h35. هذا وين راني ندير لكم المونتاج. والله يا البنات خلاص عييت، ما عنديش الوقت، هذا وين راني ندير لكم المونتاج. البنات حبيت ندير لكم هذا الوصفة تاع البطاطا، سهلة سهلة وتجي بنينه بزاف بزاف. شوفوا البنات، اول حاجة درتها هي حطيت شوية تاع الزيت ومغرف كبيرة تاع la margarine، خليتهم يسخنوا. كي سخنوا زدت عليهم بصله بصله كبيره، درت وحده كبيرة بزاف مبشوره، parce que هي اللي رايحة تمد. قلت لكم البصله هي اللي حتمد le goût لهذا le plat. الا ما عندكمش وحده كبيرة ديروا زوج متوسطين. voilà، وتاني يا البنات قطعت شوية بطاطا مكعبات، خليتها تتقلى من جهة. هنا يا البنات كي تقلى لي البصل تاعي bien ولا doré، زدت عليه زوج حبيبات تاع زروديه مرابيين، وكي تقلات الزروديه تاعي زدت عليهم زوج حبات فليفلات تاني مقطعين مرابيين. نعاود حداين. voilà، ذاكي فديغ la vidéo اينو فغيغ تخدم الفاضور ذي منسيان. la vidéo هي في المرتداس الجمعه، والله راه ميتوري ساعي وقت الخدمة خدمة المونتاج. نعاود حداين خدمة فصلت مقرص مقرص مليح مليح râpée، تاريخ تتقلو. من بعد مي ثقلات فصلتني غاني فلاس ناس تزورو دياثين كيف كيف اذا انا كي تاع râper ثنت مي قلات تزورو دياثين غاني فلاس ناس فلفلين تمش طحينا râper ثنت كم تما ساعة طوماطيش الرومت نك ذاكي والله اللي ما ساعة طوماطيش ومن بعد درني غارة مي قلنا كل les ingrédients اللي في الدنيا خدمة les épices كل يوم تخدم اكني تبغى مرقه تجيغ la sauce نو غاتب. البنات بعد ما تقلاو كامل les ingrédients هذوك اللي هدرت لكم عليهم، زدت عليهم les épices، كل وحده دير واش تحب، ومرقت وخليتها. طيب البنات، ملاحظة برك، انا ما عنديش طوماطيش، ما كانتش متوفرة عندي في هذاك الوقت طوماطيش. نتوما الا عندكم زيدوا رابيو حبه طوماطيش وحده زيدوها في الاخر. وهنايا البنات زدت درت la sauce تاعي الطيب وخليت هذوك les frites تاوعي يطيبوا يتقلاو. هنا جيت ندي القارص باش راح ندير لهم لولادي كيكة تاع القارص. تما سبقت درت كلشي على خطره باش هكذا كي نخرج نلقط الزيتون نconcentrer غير على الزيتون، ما نزيدش ندخل للدار نطيب باش نشربوا قهوة ولا نعاود. حداين مي راكو les ingrédients ينو مي راكو الشغالي وذبون ذا ما كنيتو يمتو حاك صاد ثلاثة حبوين القارص هكا كي ناس تخدم كلشي في فريد باش ما فغارو زمور وتعاود غادي على كي تفغ تعاود غادي تكشما غادي تنادي ومن بعد مي تخدم عشان سوشي سانسو القهوة. ذا كي حداين voilà ما كتواليم تدمع سنات ملالين. اني غاسنت الكاس غير ربع نسكر ارويغ مليح ثورة غاسترنوغ الكاس غير ربع الزيت هاكذا الكاس غير ربع ويفكيا دعنا كي تاذرويغ مليح. البنات هنايا كيما راكم تشوفوا درت زوج حبات بيض وهذاك الكاس تاع القهوة نحب نخدم لكم به parce que على بالي ما كاش بيت جزائري ما existيوش عنده هذوك الكيسان. Alors درت زوج حبيبات بيض، كاس غير ربع تاع السكر خلطتهم مليح، زدت عليهم كاس غير ربع تاع الزيت خلطتهم مليح، زدت عليهم كاس غير ربع تاع الحليب خلطتهم مليح. وهنايا البنات جيت نلم نزيد الفارينه بشوية ورايحه نزيد ندير sachet واحد تاع la levure chimique. Voilà هذه حدايا نمس خلطه كل les ingrédients كي تدير déjà ذاكيا ني راكي تبدي غير نوغ الفارينه شيطوح شيطوح au même temps هذا عدير سرنوغ يون كانوا sachet la levure chimique. وهنايا البنات جيت ندير القارص. القارص ما رايحش نديرو في الاول كي درت الحليب، sinon عليه كيما على بالكم الحليب ديري له القارص يخسر. Alors القارص ديروه كي تزيدوا شوية تاع الفارينه. Voilà في حدايا داك ما كتولي نترني غ un jus كيوف قارص، voilà un jus d'un citron. Le citron ثرني غير ما كني خم غايفكيا parce que ما كنت زرمت بلي ايفكيا غاسانوض le citron اذي يخسر. Alors اورجي غايا مي خم غاكو la farine. Voilà ذواميك يدروحا رني غاس ال citron ذاك ما كنت تولي تخمع كان يونو sachet la levure chimique. البنات هنا تزيدوا الفارينه حتى تشوفوا انكم تحصلتوا على خليط متجانس، على خليط الكيك. ما لازمش يكون جاري بزاف وما لازمش يكون حاكم روحو بزاف. كي يكون جاري بزاف ما رايحش يطيب لكم من الفوق، من الداخل يقعد خضر، وكي ديروه شغل عاقد بزاف راح يخرج لكم الكيك تاعكم يابس. Voilà هذا كي نعاود حدايا ترنمت الفارينه jusqu'à obtenir un mélange homogène، un mélange الكيك وريتي زور مليح وريتي رقيق. ما الا رقيق مليح دامان وكتي تبويار داخل juste تي تسوفغ ديال ال four سفلى تواليت دا زكوع داخل يقيم دا زيزاو اتي تسوفغ ديال ال four هذه صوب. ما الا تخدمت تحاول راس la farine ما يميك با دي فغ يقورم دي تفغارا moulin. Voilà ذاك ثار غادي يبقى في 180 degrés. هنايا البنات نخلي الكاطو تاعي يطيب على 180 درجه مده هكذاك 30 دقيقة ولا même pas، هكذاك 30 دقيقة تكفيلو، من 30 ل 35 دقيقه. وهنا البنات جيت ندير la crème pâtissière تاعي. انا la crème pâtissière تاعي نحب نخلط بارد في بارد. هنايا كيما راكم تشوفوا درت زوج كيسان حليب، درت الربع مغارف كبار تاع السكر، وزدت حبه بيض، وزدت عليهم زوج مغارف ونص كبار تاع المايزينا. دوك نحطهم على le four تاعي على نار قليله ونبدا نخلط. غير نشوف الخليط تاعي بدا يعقد غير شوية نزيد له un jus، نزيد له jus تاع زوج حبات قارص. كما قلت لكم لو كان نزيدوا القارص على الحليب هكذا خضر الحليب تاعنا يخسر. ذاك في حدايا نمرغ le gâteau ينو غادي يبقى في 180 degrés pendant de 30 à 35 minutes. روح هذا تخدم la crème pâtissière ينو س le goût citron تينا رس خمر سوفلا et le cake ينو. ذاك في حدايا نسخلط كلش دا صماد à l'avance سخلط زوج السين الكيسان يفكيم راني غاستا مدلالت أربعة غنجاوينتي مقرانين نسكر juste تاريخ سنات غنجاوينتي مقرانين نفس la maïzena. الريغ ثاتي حداينا في ال four ينو في un petit feu، ال feu ينسدا مشطوح juste يبدا toujours le mélange ينو. راني فلاس un jus de deux citrons. لو كان انا نو le citron dès le début اي فكينينا غادي خسارة ديال ذاكي مي توجد la crème pâtissière ينو. راني فلاس تيجغل ثام قرانت la margarine اتسخلط غتجر de côté. هنايا البنات كي طابت لي la crème pâtissière تاعي زدت عليها مغرف كبير تاع la margarine. وهنا كيما راكم تشوفوا الحبة تاع البطاطا تاعي طابت وتاني la sauce تاعي طابت. واش راح ندير دوكا؟ حطيت البطاطا تاعي في ال moule، ملحتها شويه، صبيت عليها هذيك la sauce. La sauce هذيك ما تخلوهاش حتى تنشف كامل من الماء، sinon ال gratin تاعكم راح يجيكم يابس. خليو فيها شوية تاع الماء. راح نديروها هكذا كيما راكم تشوفوا. هذه حدايا ذاكينا كنت juste تاريغ كني شي طوح توجد la sauce ينو les frites البطاطا ينو يقلان ثبواد دماغ la sauce نينو اسمها غاس سوفلا. نعاود هذه حدايا la sauce كنت تجمتها تزقف مليح نعمولش le gratin كنت ادي فاغ يكاو parce que راكم تسمت بلي غادي يرنو هذه بشي طوح ديال ال four. ذاكي دماغ 4 ملالين يكزم غاس نتا فرماج كنتي تبغام تتكزممت وتبغام ترى c'est normal. راني خدم غاس تيشيرت سفلى ثورة اسميرة سفلى البطاطينو اترغى ال four حيلا ما باتت ثملالين. البنات كيما شفتوا كي طابت البطاطا تاعي ستفتها في ال moule، زدت عليها la sauce وزدت عليها ربع حبات تاع البيض، شوية تاع الثوم، فرماج اختياري، ومن بعد حطيتها في الفرن طيب حتى يطيب لي البيض. وهنا الكيكه تاعي exactement خرجت الكيكه، دخلت هذيك البطاطا طابت لي هذيك شغل درت لها نقرتها ثقبتها راح لي le mot، ثقبتها شوية بهذيك الفرشيطه، ما كانش عندي cure-dent، زدت سقيتها بنص كاس حليب. وهنا دوك نجي نحط la crème pâtissière تاعي عليها. شفتوا البنات la crème pâtissière ما لازمش ديروا بها فيها بزاف تاع la maïzena، خلوها هكذاك تجيكم شوية جاريه. voilà دي حداينا juste تاريغ البطاطا غينو اكسغد le cake ينو يلا يبا فليغ سفرجيت نظام شطوح سواغ نفس الكاس يفكيا خدم غاس la crème pâtissière ينو سفلا. وهنايا البنات طابلي le gratin تاعي تاع البطاطا، حبيت نقسم لكم شوية منه باش هكذا تشوفوه باللي ما يجيش ناشف ويجي بنين والله ما تشبعوا منه. ذاك حدايا ما كتواليمت voilà le gratin ينو يبا عقلي سكن غاكتي ام كي ديفا يفرد ذا زيدان. وهنايا البنات voilà كي كملت خرجت نلقط الزيتون شغل صورت لكم هكذا شويه. وهنا سرعت parce que كنت صورت يا ربي هكذاك 15 دقيقة ملي كنت نلقط الزيتون، نحط لكم 15 دقيقة في الفيديو وانتم تشوفوا غير تلقات تاع الزيتون. قلت نوري لهم هكذاك الطريقه، على بالي بلي القبايل اللي مولفين يلقطوا الزيتون يعرفوا، بصح اللي ماشي مولفين نوري لهم شويه. شفتوا يا البنات بالك ملايين تاع الزيتونات نلقطوهم هكذاك باليد وحده وحده، ما كاين لا اله لا حتى حاجة حتى تكمليهم كامل. voilà ذاك حدايا ميك كل ما كلاينو juste كان كاين فضار افغادت فذوغ ازمورينو فغير كنت تفيلمي شي طوح امي كي تلقى ازمور. voilà في حدايين البنات هدا وين كملت، هدا وين راني داخله للدار. شوفوا خلاص مع المغرب كي كملت كامل القط. شوفوا يديا هذا ماشي موسخين بزاف هذا ما شوف. روح تعال تحضر بابك روح. هذا وين زدت فرست كامل، نحيت كامل هذاك l'excès parce que la dernière fois ما فرسناهمش بزاف. alors à chaque fois نكمل وحده نلقطها نلقط لها كامل هذاك الزيتون، نزيد نفرسها باش هكذا الا طاح زاد طاح الزيتون ولا يسهل لي نشوفو. هاني جمعت كامل هذو، هذا وين راني داخله للدار. راه حداينا امي توري كفيغ والي مثل المغرب هذا امي توري كفيغ ناس نجمع سخام ذايني عمية. voilà وقت شكي تشكي تشكي في حي خلاص مغرب المغرب. هذا وين كملت ولات حد كيش ما غادي حدايين ناخذ يعني juste هذيك فوق تزمور تيقضغ فرساغ دوك كسر خاطر هذا نفوت نفريسه bien شو غار نفرس كان يوث ومن بعد يغيد واضو يصغي دوك زمون القاعة ومن بعد يمشي قاما نيقضيف ابري دغا فرساغ جبدا داك يحشيش هكا كلشي داك جبدا في تشايغ تيمس شايغ سنتيمس ثم خير. voilà هذا حداين طيب هي متوريكش مع سخان. هذه حداين كنت دينا bye bye تحذر متي نكت à la prochaine vidéo ان شاء الله. d'accord البنات نقول لكم الى اللقاء، تهلاو في رواحكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. نخليكم شوية مع oui maman. زعقا كل جيران هذه حداين، هذه حداين جيرانك زعقاغتن.